السلام عليكم، مرحبا بكم sur Mina Cuisine Astuces et Déco. ان شاء الله تكونوا كامل بخير et en bonne santé. اليوم جيتكم بلا روسيت تاع لي زاموندين. درتهم في العيد الصغير، جي با يو لو نحطهم. دونك قلت نحطهم دوكا. بالك شي واحد يسخا انتريسي يديرهم دوكا. دونك هنا عندي 350 غرام تاع لا فارين، 175 غرام تاع لا مارغارين، مغرف تاع لا فاني ومغرف كبير تاع زيت دو سيترون. دونك هنا لو زيت دو سيترون سي فاكولتاتيف كيما تحبوا، يزيد لو غو. وتقدروا ديروا لو زيت دورانج اللي خباو لو زيت دورانج في الكونجيلاتور. نخلط مليح ونزيد نسحق 3 جون دوف. دونك هاديا سي لا روسيت دو باز، لا روسيت اللي نستعملها بور لي فون دو تارت، تو تيب دو فون دو تارت. لي زاموندين بهاد لاباط يجو بزاف بنان. و سي اون روسيت ان غاتابل. دونك فوالا، ندخلو كامل لا مارغارين هذيك في لا فارين. دونك ديجا هنا تبدا تتلم. دونك هنا زيدو 2 مغارف تاع سكر غلاس et les 3 jaunes d'œuf. دونك كي تكون لا فارين مليحه 3 جون دوف يكفوكم باش تجيكم اون بات مليحه. وإلا استعملتوا لا فارين لا تي 55 زيدوا ان 4 جون دوف. مي دو بريفيرونس ديروا لا تي 45. شوفوا وحدها غير تخلطوا بالعقل تملكم العجينه وحدها وديتاشا من الغيسيبيون ومن اليدين en même temps، وتجي عجينه ضريه تري فاسيل ا فاسوني. دونك فوالا هي ديك العجينه. دونك هنا حبيتو تخلوها تريح خلوها تريح، سينون ديروها ديريكتومون. انا هنايا كوم سيتي رمضان دونك خليتها تريح شويه ما بديت نوجد الفطور. لا فيديو هذه كان فيها الفطور مي نحيتو باش يولي غير غاطو يجيكم ساهل، ومن بعد نحط لكم الفطور وحده. دونك هنا شوفوا كيفاش ندير دي بتيت بول. تو ديبون الحجم تاع لو مول تاعكم. دونك هادو ما يسون بوتي. نشوفوا كيفاش نفاصوني باش يجوني كامل كيف وما يجوش مشرشفين. دونك فوالا نقسم كامل العجينه تاعي هكذا ندير ونفاصوني على فوا. دونك فوالا. دونك هنا جاوني 32 بيس، 32 ولا 33 بيس، 33 حبه. اللي يحب اكثر يدوبلي لي ميزور. و بور سكي د لا كريم لا فرانجيبان هذيك لا كريم او زاموند، قعدت لي شويه، قعدت لي قسمه دير لكم حتى 45 حبه هكذاك. دونك لا كونتيتي اللي راح نعطيها لكم تاع لا كريم او زاموند راح دير لكم 45 حبه صغيره هكذا. دونك فوالا شوفوا كيفاش نحي لا بات زايده و جو فاصون افيك لي دو بوس، واحد من التحت باش ما تهبطليش، نعبز من التحت وواحد من الفوق. شوفوا كيفاش يجوا. دونك فوالا نكمل كامل اللي عندي هامليك. دونك هنا عندي 200 غرام تاع لا مارغارين ولا لو بور، دو بريفيرونس لو بور. 200 غرام تاع لا مارغارين مع 200 غرام تاع لو سكر. دونك هنا حبيتو ديروا سكر غلاس ولا ديروا سكر كريستاليزي، ما كانش ديفيرونس كبيره بيناتهم. هنا درت سكر كريستاليزي، سكر عادي.
دونك 200 غرام تاع المارغرين، 200 غرام تاع السكر، زوج حبات بيض، 200 غرام تاع اللوز، زوج مغارف تاع لا فارين، ولا فاني ولا ان زيس دو سيترون الا حبيتو تكملوا في لو ميم تيم كو لا بات. دونك فوالا هنا نخلط مليح لو بور مع السكر، ونبدا نزيد البيض، دونك نزيد البيض بالحبه ونخلط. هنا نزيد لا فاني اي لو زيست تاع سيترون، نزيد الحبه دوزيام تاع البيض، كملت لو سيترون اللي قعد لي. هذا سي ان غاتو تري فاسيل وبزاف بنين، يبان لكم هكذا بالك يشد اليد مي ماشي حاجه. اللي موالف يدير لي فون دو طارت رابيدمون يجيه فريمون تري فاسيل، سورتو كو ما يسحقش خدمه ابري، ما يسحقش اون فينيسيون امبورطونط ابري ما يطيب، مور ما يطيب. دونك هنا نزيدو اللوز. دونك هنا اللوز بقشورو حمصتو شويه في لو فور ورحيتو، زدت زوج مغارف تاع لا فارين، دو كويار سوب تاع لا فارين، نخلط كلش ونفرغهم دون اون بوش ادوي. ناخد لي فون دو طارت تاوعي. دونك هادي تاني سي اون ايتاب اللي تقدروا تستغناو عليها، مي سا دون ان تري بون غو، اللي هي ديروا مغرف صغيور تاع لا كونفيتور في لو فون دو طارت. انا هنا استعملت لا كونفيتور تاع لورانج تاع الدار اللي خدمتها في لا سيزون تاعها. دونك انا نعمر كامل لا كريم تاعي. دونك فوالا هايليك لا كونفيتور دورانج. ندير مغرف صغيور من الداخل، النص هاد مغرف كبير، دونك راني ندير غير لا موتي، ونزيد نكمل بلا كريم او زاموند. وشنو ما نعمروش بيان لو مول هذا باسكو حيزيد يتنفخ، لا كريم او زاموند تزيد تطلع تزيد تتنفخ. نكمل كامل لي مول هادوما لي فون دو طارت. فوالا ندير لا كريم تاعي، قلت لكم ما نعمرش بزاف، هكذا من بعيد يبانوا معمرين مي اون رياليتي ماشي معمرين. هذه لا كونتيتي اللي قعدت لي. دونك هنا ناخذ بور لا كونتيتي هذه استعملت 100 غرام تاع لي زامون ديفيلي. فوالا نزيد لي زاموند هادوما من الفوق ونحطوهم يطيبوا 180 دوغري حتى يحمروا من الفوق ومن التحت. ça prend واحد 20 minutes maximum vu que les pièces صغار. دونك هامليك
et voilà tout sorti du four. هادوما سخونين مزالهم سخونين. دونك هنا نسيو نديموليوهم وهما سخونين. شوفوا هنا جي با بو بيد وحده وانا نفيلمي باش ما يعرقوش لداخل ويولوا طريين بزاف. دو بريفيرونس ديموليوهم خلوهم يبردوا هكذا على غليبر كوم سا يقعدوا توجو كروستيون يفوندون لي فون تاعكم. دونك هنا نديرو ناباج. حبيتو ديروا لا جولي، حبيتو ديروا لا كونفيتور. دونك لا كونفيتور انا درت لا كونفيتور دورانج باسكو سي لا كونفيتور بريفيري تاعنا واللي كانت عندي في الدار. نتوما تقدروا ديروا لا كونفيتور دابريكو تاع اللي تشروها. دونك فوالا ونديكوري افيك نص تاع لا سوريز كونفيت. دونك كيما قلت لكم هذا لو غاتو لي تري فاسيل فيو كو لا فينيسيون تاعو ما تشدش الوقت. ابري كويسون ما عندوش حاجه كبيره تندار. دونك انا درتو ان ميم طون كو هاد لي براسلي اللي راح نحطهم ان شاء الله في لا بروشين فيديو. دونك فوالا هامليك لي زاماندين تاعنا واجدين. ريحتهم فريمون تشهي اي لو غو ما نحكي لكمش il est vraiment très très bon. L'association تاع لي زاموند مع les agrumes, le citron et la confiture d'orange هذيك vraiment ça donne un goût extraordinaire. شوفوا من الداخل كيفاش تجي. تجي طريه et croustillante à la fois. دونك فوالا كانت هذه هي لا روسيت تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله تعجبكم وتسيوها وتبعتوا لي فوتو sur Facebook ولا sur Instagram. تهلاو بزاف بزاف في روحتكم. على بروشين فيديو. سلام.